بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله المطلع الستار لا إله إلا الله خالق الليل والنهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له حامدون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له شاكرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله يا حي يا قيوم وصلوات الله على خير خلقه سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لي يا الله يا الله يا الله برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اني اسالك بان لك الحمد ولا اله الا انت المنان يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم ان تصلي على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وان تقضي حاجتي برحمتك يا ارحم الراحمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اللهم اني اسالك باني اشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد الله هو الحي القيوم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام اللهم اني اسالك بانك انت الله لا اله الا انت الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد يا ارحم الراحمين توجهت اليك. اسالك باسمك الاعلى الاعز الاجل الاكرم ربي ربي يا ربي يا ربي لا اله الا الله والله اكبر لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله تن باشكله يوكتور Celil ve Cebbar O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Bütün kullarının hallerine vakıf olan ve onların kusurlarını örten O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gece ile gündüzü halk eden O'dur. Allah'tan başka ilah yoktur. Tektir, şeriki yoktur. Tektir ve birdir. Biz O'na hamdü sena ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. O vardır. Tektir. Ortağı yoktur. Tek bir Allah'tır. Biz ona ibadet ederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. O vardır. Tektir ve ortağı yoktur. Tek bir ilah'tır. Bizler ona şükrederiz. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah tektir. Ortağı yoktur. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onun Rasulüdür, Hay ve kayyum odur. Allah'ın rahmeti mahlukatının en hayırlısı olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın al ve ashabının ve hepsinin üzerine olsun. Allah'ım şahitlik ederim ki sen hem Rabbimiz hem de Halik'imizsin. Allah'ım beni mağfiret eyle. Ya Rab, Ya Rab, Ey Rabbim, rahmetinle beni yarlığa, zira sen merhamet edenlerin en merhametlisisin. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir. Onun ortağı yoktur. Mülk O'nundur. Hamd O'na aittir. O her şeye kadirdir. Allah'tan başka ilah yoktur. ولكن يجب ان يكون الله لا يكون الله الله وحده لا شريك له له الملك وله الله وهو على كل هو قدير لا اله الا الله وَلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم هو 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 لله رب العالمين. 啊。Um.